تاثرنا مع نقولوا حنا بين كيما نقولوا حنا الجار اللذوذ. كل شيء كيطاباسي فيا، كل شيء كيضربني، ما درت والو، ما بغيتش نخرج في المانيفستاسيون ضد المغرب. مش انا خويا اللي كبير عليا الى هذا لو باسبور الجيري ماروكان اون الجيري، لو باسبور لو بروميير باسبور دي كارتون tu as vu ها واه ها واه هاي. vous savez pourquoi ممنوع يعطيو الاسم عائلي المغربي زاد في الجزائر. هذا نعطيكم المعلومه اللي ما عارفينهاش المغاربه باش تعرف جيسكا كال بوين وصل الراسيزم اللي ما عارفينوش المغاربه، وبوتيت ميم لي زالجيريان واقيلا شي وحدين ما عارفينوش. الوغ علاش دايرين هذا الشيء؟ باش كي كتمشي اليكول ولا تشدوك البوليس ولا يكون عندك دير شي دوموند ولا شي حاجه يعرفوك غير بالسميه انك ماروكان، باسكو حنا نديرو انشاء من بعد كيقريوهم ان الجمهوريه هي دوله حره وفيها ناس حرين، والمملكه دوله ارستقراطيه استبداديه فيها العبوديه وفيها العبيد وينحنون وداك الشيء الخطاب. السلام عليكم إخواني أخواتي، فيديو جديد فيه أحداث، فيه وقائع، فيه قصص اللي هي واقعية. ربما الأول مرة اللي غادي نسمعوها من يعني من عند أخ اللي زاد وتربى وكبر في الجزائر، من أم جزائرية اللي تكلم عن المعاناة ديالو، رفقة الأسرة ديالو ورفقة كل المغاربة اللي كانوا تعيشوا في هذيك الفترة، وربما يعني هذا الشيء باقي حتى تلدابا. قبل ما نبداو هذا الفيديو تنقول وتنفتخر بهذا البلد، هذا البلد اللي هو المغرب، تنفتخر بهذا البلد اللي بلد التعايش، وكان وسيظل مجتمعا متحابا ما تعرف لا التمييز بين فئة وأخرى. سيظل هذا المجتمع بلد التعايش والتعددية وقبول الآخر، وهذا النموذج محكوم بتقدير دولي وواقع عملي. إخواني أخواتي، تنذكر اللي باقي ما اشتركش معنا في القناة بالاشتراك، وذلك بالضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو، وما تنسوش تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، ولايكات، وشكرا لكم. هذا لو ونخليكم باسبور مع ماروكان الفيديو. الجيري، لو باسبور لو بروميير باسبور دي كارتون tu as vu ها واه ها واه هاي لادريس هو تلمسان، هي هذه تلمسان فوق تلمسان. دونك بلاتي قلب الكاميرا ونوريك مزيان. Je suis né à Oujda, attention, je suis parti بوحمران تلمسان مع ميزون كالجيريان طالب lycée فوبور ساحل الجديد. هاي هذه دابا لونسيان موديل، ها هو هذا طاي 1m78، les cheveux noirs, les yeux noirs, sans histoire. ها هو هذا الإبراهيمي، لا جونيس. ها الكاشي pour voir le cachet. ها هو هذا Royaume du Maroc en consulat de Sidi Bel Abbas. هو لو تامبر. وهذا اللي ما يعرفش هذا هو مسيو بدر. ديرو 1979 ويكيبيديا vous allez trouver بدر محمد c'était le consul marocain à Sidi Bel Abbas. بلاد راينا راي والعمارنا وبلاد لي فرير زرقي. هي هذه ها هو التاريخ en 1979. فوالا دونك هاي هادي. دونك فوالا نوريكم دابا نعاود معكم لا سورس. هذا هو لو باسبور، شوفوا هاد لاباج. هادي التأشيرة، ça c'est le visa algérien pour qui t'autorise à sortir du territoire algérien. هاي هادي مكتوبة تأشيرة الخروج من الوطن، تأشيرة الخروج من الوطن. خديتها انت شتيها خصني قبل لو 30 جويي كون نخرجها، لو 11 جويي باش خديتها في تلمسان 1979. ها لابا في لا سينياتير، هذا البغدادي هو اللي سينيها. هيا ولاية تلمسان بغدادي. هذا بغدادي كان راجل مزيان هذاك البغدادي. وهذه هذه لاباف ماروكان، هذه لاباف لا دوان زوج بغال، وجدة زوج بغال. لو 16 جويي 1979 دخلت عن طريق السيارة الأرض، الحدود الأرضية. وهنا هي لو فيزا، ديال هي لاباف، لو كاشي د لاباف. هاد لو بلو هذا لو 16/7/79 زوج بغال، لو كاشي دو لاباف الجيريان.
نو سي ان باسبور ماروكان هذا المملكه المغربيه، هذا باسبور ماروكان درتو في المغرب في الجزائر، ما دارش باسبور الجيريان. جي ريفوزي لا ناسيوناليتي الجيريان، ما بغيتهاش، ما بغيتش لا ناسيوناليتي الجيريان. مانيش عارف انا مشيت لالجيري تو بوتي صغير، داوني خوالي مع الوالده ديالي كانت الجيريان، وكيستقلت لالجيري داوني لانه هو كان مع الثوار، كان عايش في وجده مع خوتو مع خوالي اون جينيرال. الوغ من بعد كي كبرت انايا في العنصريه، شفت العنصريه وداك الشيء، جافي ديسيدي دو كيتي لالجيري تو سول جي ليسي ما فامي جو سوي بارتي. من بعد لحقوا عليا، كاين واحد خويا مشى قبل مني لان مشى لاوروبا، راه باقي في فرنسا، وواحد كان مشى لاسبان. كان سلت واحد بواحد باسكو سيتي بوغ ان ماروكان سيتي تري دور دو فيفر ان الجيري. انا كنتسائل دابا السؤال اللي كنعطيه دابا، فين هما دوك المغاربه اللي زيفتوهم 75؟ انا راه ما زيفتونيش، شتي الباسبور ديالي ما زيفتونيش، دخلت مون بلان غري، ما عذبوني ما داروا لي والو. كنت عندي مشاكل معاهم ديما، كنت معتقل ملي كنت صغير، تعتقلت. واخر اعتقال ديالي تعتقلت نهار اللي جا، راه معاقني عليه ولاد الحومه ديالي اللي راه درتها انا سيدي سعيد، هذا سيدي حلوي جديد كنقولوا حنا سيدي سعيد. نهار اللي جا فيدال كاسترو جا تلمسان. نهار اللي جا فيدال كاسترو، vous connaissez Fidel Castro, c'est le président communiste de Cuba. C'est le symbole du communisme, c'est le symbole de la révolution, c'est le symbole anti-dictature, anti-impérialisme, anti-monarchie, bien sûr, parce que c'est lui qui a fait chuter avec son groupe de révolutionnaires l'empereur Batista. Donc, Tlemcen, parce que Tlemcen, c'est un signe et un signal et un message au Maroc. Tlemcen, c'est la frontière du nord avec le Maroc, c'est la frontière du nord, c'est pas le sud. Où Tlemcen فيها les intellectuels, où Tlemcen هي فيها l'origine ديال tous les dirigeants algériens. Ce sont d'origine Tlemcen كانوا عايشين في وجده. جا النهار اللي جا فيدال كاسترو في الجيري وجا تلمسان، كانت une journée de solidarité en faveur des صحراوة اللي المظلومين المقهورين اللي طردوهم من المغرب. كانت en faveur d'eux. Donc les étudiants كلهم خرجوهم obligatoirement, tous les étudiants, tous les élèves يخرجوا للبولفار، يخرجوا لا فيل avec les drapeaux des Polisario et avec les photos. Beaucoup de photos طلعوا البلاد كامله، دي فوتو كلهم اللي كيشوف فيها دابا لي زارجيان تفكروا هادشي. لي فوتو ديال نابالم صحراوه مضروبين هنا، داك الشيء كان الفوتوشوب خادمينو، حنا ما كناش كنعرفوا، كانوا مصاوبين دي فوتو صحراوه محروقين بحال داك الشيء ديال فيتنام، ديك الحرب ديال فيتنام لا ميم شوز بوتيت سي دي فيتناميان، ويكتبوا ضحايا الانتهاكات الانسانيه للقوات المغربيه بالنابالم، ضربوا صحراوه وضربوا هذه، فهمت؟ والشعب الجزائري يساند الصحراوه. هذا الشيء نهار اللي جا فيدال كاسترو، جاو جمعونا من لا كلاس، من لي كلاس من ليسي. انا ديك الساعه كنت في ليسي بن زرجم. كان لو بروفيسور سيتي لو بروفيسور رحمون، et le directeur c'était le directeur surveillant général directeur كان هو بن عمار، الله يعمر هضرك بن عمار. وهادو كلهم يصوني او ماروك، وتما كيصون دي كادر في هاد الزوج، لا رحمون ولا بن عمار. وكان واحد لي سيرفايون، هذا كنقولهم حنايا لي بيون في وجدنا، لي بيون. كان يوم جا قلب عليا في القسم، لقاني بوحدي، قال لي علاش ما خرجتش مع الدراري؟ قلت له هادوك خرجوا بور مانيفيستي كونتر لي ماروك، contre le Maroc, le Sahraoui et tout ça, le Polisario, j'ai essayé de lui expliquer que je ne peux pas sortir. ما نقدرش نخرج. علاش ما نخرجش؟ لأن أنا مغربي، ما يمكنش أنا غادي نخرج في هذيك المانيفستاسيون ضد بلادي. وديك الساعة باقي جون هنايا، جو كومبروني تو، اتونسيون. ديك الساعة نلعب البيتوز، كنلعب بوب ديلان سانتانا ومام الغيوان والمشاهب. بديت كان جيتي بليز ان غوس، جو كومبروني. الور تو ما نخرجش من القسم، بقى منك ضربنا انا وياه، طاحت ضرب من هنايا، داوني الكوميساريه دو تلمسان، لو كوميساريا سنترال. واللي كيعرف الكوميساريا سنترال ديال تلمسان فيها ان غران كولوار باش تمشي عند الانسبكتور يدير معاك البحث، وكاين في الدروح ان غران كولوار. كلشي كيطاباسي فيا، كلشي كيضربني، ما درت والو، ما بغيتش نخرج في المانيفستاسيون
ضد المغرب. مش غير انا، خويا اللي كبير عليا الى ايتي امبريزوني ديغون 10 جور بور ريان. وكيقولوا ليه هو ما هذا خويا كيحشم، ما كيبغيش يدير بحال هذا يهضر. اللي تري كوني ما نقول لكم سميتو، سي مون غون فرير ايني. شدوه اعتقلوه وقالوا ليه الالجيريا ما يلبسش هاد لي كوستيم اللي كتلبس. سيتي ان غارسون اليغون، تري اليغون، تري سيتويزون، شارمون، وكانوا كيعشقوا فيه بزاف ديال لي فام، وحتى العيالات ديال لابوليس كانوا كيتسطاو عليه، والبوليس ما كيحملوش لان ان ماروكان بوغوس ونقي وديما بروب. شدوه اعتقلوه بالليل، اعتقلوه في لو كافي دو لا كار دو تلمسان، ودخلوه ما عرفناش فين مشاو، عذبوه واحد العذاب، البونجا والتيو عذبوه عذاب اللي ما كيتصورش. Oui, je continue. Donc, qui داو الخوادري ديالي خويا، j'espère qu'il ne va pas parce qu'il ne va pas aimer. ما غاديش يبغوا لهذا الشيء لان عنده بوكو دي سواق. حتى هو هرب من الجيري في 75، النهار اللي كانوا يزيرتوا لي ريفولي رفد لافاليز ديالو ومشى باغ لايبور دو سينيا مهرن. مشى مهرن وجا عنده واحد البوليسي قال لي تيسي مون امي راهم كيزيرتوا المغاربه ريفولي. قال لي لا انا نمشي. وجافي ان كوزان كو جو سالي بيريكسي محمد، كان خدام في لايروبور دو سينيا. لايروبور دو سينيا اللي كاين حدا الكرمه، حدا جيت طريق ارزو، هو اللي عاونوه باش خرج الى الي اون فرانس ان 75. لا نوي ميم جاو يقلبوا عليه لا بوليس، لا نوي ميم جاو يقلبوا عليه لا بوليس الجيريان، جاو يقلبوا عليه هو سكيلي فلان. جو في با دير سون نون، جي با سون اوتوريزاسيون. D'abord, il est grand-père et tout ça, peut-être, il n'a pas oublié, mais peut-être qu'il ne veut pas que ça se sache. أنا ما على باليش. أنا داكشي اللي عشتو في الجيري نعاودو، وكنقول للمغاربة هذوك 350,000 فينا هما اللي زرتوهم ريفولي. بوركوا يغارد لو سيلونس؟ علاش ما يبوزيوش لي تيموانياج ديالهم بوركو لو بيبليك الجيريان يعرف معاناة المغاربة في الجزائر، لأن أخطر عنصرية كاينة في تاريخ البشرية. خلي الانتيسيميتيزم سا سي بيغ، راه ما لقاوش كيفاش يديروا لنا المحرقه ويحرقونا، ما لقاوش كيفاش يديروا لنا المحرقه بحال صوبيبور وتشيناز، ما كرهوش. Je ne sais pas qui est-ce qui les a empêchés parce que ils nous faisaient souffrir le martyr. كان دي ماروكان اللي غيحشم يقول لك انا ما نبينش راسي باللي كنت في الجيري غادي يعيطوا لي الجزائري. نو، moi je suis né à Oujda. مشيت داوني، j'étais innocent, je savais pas. L'Algérie خدات l'indépendance en 1962. Ma mère elle est algérienne tlemcenienne, mes oncles sont tlemceniens, mon père n'était pas là. Ils ont demandé aux Algériens de rapatrier les Algériens qui étaient au Maroc. Ils دخلوا الجزائر، استقلت après le 5 juillet. خوالي دخلوا معاهم اختهم اللي هي ما مير. جرتني انا، داتني انا ودات d'autres frères. من بعد elle a eu des enfants. Vous savez que moi je m'appelle Brahimi. Vous savez que mes frères et ma sœur qui est née en Algérie ما عطاوهاش هذا لو نون دو ابراهيمي، هذا النون ابراهيمي ما عطاوهاش ليها. بون نقلب هذه باش ما غاديش تشوفوا لان لا كاميرا لي انفيرسي. Qu'est-ce que ça passe? Il a bugué. D'abord, j'espère que je vais continuer. Donc ما عطاوهاش هذا لو نون اللي هو ابراهيمي. هذا ابراهيمي الغوتي بن سالم، الجنسيه مغربيه، هذه مغربيه ماروكان. 23 avril 1959 وجده ماروك، lieu de naissance. lycéen، كنت في الليسي فوبور سيد الحلوي جديد تلمسان، BF 261 305 79. هاد لو نون هذا اللي عندي انا، لو نون دو فامي اللي عند جدودي وعند خوتي وعند كل شيء. Mais ma sœur, parce que nous avons eu, j'ai eu une sœur née en 1965, un frère né en 1969 et un frère né en 1970. Vous savez qu'ils n'ont pas eu l'autorisation d'être appelés Brahimi. C'est interdit de donner un nom patrimonial aux Marocains nés en Algérie. Vous savez pourquoi? ممنوع يعطيو الاسم عائلي المغربي زاد في الجزائر. À l'époque, je ne sais pas ce qui se passe aujourd'hui. ما غاديش نشهد بالزور parce que j'ai quitté l'Algérie en 79 ورجعت en touriste entre 94 je pense ou 96. Ou vers la fin de l'Algérie السوداء parce que j'ai été arrêté plusieurs fois par les barrages et les faux barrages. Alors
ما كانش عندنا الحق نديروا السميه ديالنا. براهيمي كيقول لك براهيمي سي الجيريان وما خصش ديرها، والسميه الجزائريين هما السميه. نتوما في المغرب كتسميو ولد احمد ولد قدور ولد هادي، الوغ ils sont appelés ما سور بنت اي مي فخير ولد سالم بنت سالم ولد سالم بنت سالم. دونك هاد لي تخوا تدخلوا للمغرب من بعد وداروا لي جيجمون ديالهم. دونك هذا نعطيكم المعلومه اللي ما عارفينهاش المغاربه باش تعرف جيسكا كال بوين واصل الراسيزم اللي ما عارفينوش المغاربه، وبيتيت ميم لي زالجيريان واقيلا شي وحدين ما عارفينوش. الوغ علاش دايرين هذا الشيء؟ باش كي كتمشي ليكول ولا تشدوك البوليس ولا يكون عندك دير شي دوموند ولا شي حاجه يعرفوك غير بالسميه انك ماروكان. باسكو حنا كنتشابهوا لي زالجيريان لي ماروكان اي ميم لي تونيزيان كنتشابهوا. nous avons les mêmes couleurs, nous avons le même teint, nous avons le même langage parce qu'on vit avec eux, le même accent dialectal. عندنا la même chose. Donc pour déterminer et faire la différence entre un Marocain et un Algérien, ils ont pensé diaboliquement changer le nom de famille. Alors en Algérie كتلقى ولد سالم ولد علي ولد قدور، وكاين اللي سميتو SNP. SNP ديك الساعه كانت القصوحيه ديال الراسيزم. SNP ça veut dire sans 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 nom patrimonial بدون اسم عائلي، او son avec ON son nom perdu. هادشي راه كان في الجزائر. هاد الجزائري هاد المغاربه اللي كانوا في الجزائر فينا هما؟ المغاربه اللي كانوا في الجزائر طردوا وداو لهم الممتلكات ديالهم. انا كنشوف فيهم راه طردوا المغاربه كانوا خدامين. المغاربه اللي طردوا من الجزائر كانوا خدامين. سيتي با دي مونديون، سيتي با دي مارجيناليزي، سيتي با دي بوندي، سيتي با دي بروستيتوي، سيتي با دي ديلر، سيتي دي étudiants et leurs parents travaillaient pendant des années. Et il y en a qui sont nés en Algérie. هاد المغاربه اللي طردوا من الجزائر كانوا خدامين، ماشي طلابه، ماشي شفاره، ماشي مروجين المخدرات، ماشي ما مضيرونجيش في الجزائر. هما مساكن حاسبين راسهم راه ولاو جزائريين. هاد المغاربه اللي طردوا ماشي كونتريرمون ا موا اي ما فامي، حنا كنا عارفين راسنا مغاربه. وشكون اللي مدخلنا تا مغربيه مدخلها لنا حنايا ان مغاربه؟ من خدينا الثقافه ديال المغاربه؟ نوتر مير كي الجيريان كي تلامسانيان كتقول لنا بلادكم هو المغرب، وجده العزيزه وكتموت على وجده وبقات حتى رجعت لوجده وماتت في وجده الله يرحمها. Notre mère, Tlemcenienne, qui est algérienne, une grande famille, et tout le monde, tous les Tlemceniens connaissent la famille Mesli, une grande famille Tlemcenienne pure, دخلتنا في راسنا وكانوا كتحقر وكانت كتضرب وكانت elle a fait même de la tôle à cause du Maroc. Ça, c'est une vérité. والناس اللي كيعرفوني في لو كارتي connaissent cette vérité. J'ai jamais dit ça, ما كنتش باغي نقولها parce que trop. كيقول لك les Marocains embêtent les Algériens. راه ما كايناش. المغاربه ما عمرهم امرداو الجيري، ما عمرهم امرداهم. ما يدخلوا لياش اللي ريفولي ولا الاطلس اسني لوبيراسيون تيروريست اللي دارها سو الكوموندمون ديال مدينه توفيق ونزار اي تو سا بور امبيشي العسكر باش ما يديروش لو ميغ سيكوريتي في الصحراء. خلينا من داكشي حنا عارفين كلشي. ايكوتي je passais mon temps à lire, je connaissais les espions marocains كي سيوني توت لي كازيرن الجيريان. كنت كنعرفهم كاينين تما. مشاو دخلوا قبل مني، دخلوا اون 77 يعرفوا الجزائر كامله. الجزائر ني با كاشي لي دين ايدي عريانه. الجزائر المغرب ما باغيش الحرب مع الجزائر، ولكن الشعب الجزائري داخلت ليه في راسو لان كيقريوها ليه في المدرسه. في المدرسه كيقريوها ان المغاربه اول حاجه المبدا الدراسي في التربيه الوطنيه الجزائريه كيسميوها التربيه الوطنيه، وفي لي ميزون دو جون اللي عندهم هما لي ميزون دو جون كتسمى الكشفيه ولا لو كلوب دي افلان. كيقراو دراري صغار عندهم 7 سنين 8 سنين 9 سنين. ما كانش كاينه لا تيليفزيون على ليبوك دون لي كارتي، سيتي لا ميزير اي لا بوفرتي. اي ميم لا تيليفزيون سي تي افي لي مويان باش تشريها ما كانش كاينه تلفازه. دونك عندهم تلفازه وكانوا شي مسلسلات كي اتيريو لي زونفون بحال داكتاري بالي سيباستيان لي مورتال. كان نوار بلون. الدراري كيمشيو يتفرجوا ديك المسلسل قبل ما يتفرجوا داك الاخر تيقريوهم تيديروا لهم لافاج سيرفو لون دوكترينمون شنو هي الجزائر والله واناشيد على الجزائر بيان سيغ لي زوندروا ديمي ليغ بي كيديروا اناشيد. من بعد كيقريوهم ان الجمهوريه هي دوله حره وفيها ناس حرين، والمملكه دوله ارستقراطيه استبداديه فيها العبوديه وفيها العبيد وينحنون. وداك الشيء الخطاب اللي كان كيقولوا بومدين هو اللي كيقراوه في المدارس. داك الخطاب انا كنت كنشوف لو ديسكور دو هواري بومدين، راه قلتها شحال مره، كنقول لي علا وعسى في هذا الخطاب في هذا لو ديسكور اللي يعطيه الشعب ديالو ما غاديش يجبد المغرب او المروك، ضروري ما يجبد المغرب.
ضروري ما يجبد المغرب بور انسيتي على ان، بور انسيتي على ان، باش يدفع الكراهيه ديال المغاربه وديال المغرب. بورتون المغاربه خدامين في الجيري كوم جو فو راكونت. المغاربه توت لارتيزانا الجيريان، توت لارتيزانا سي تري تري رار تلقى شي تلمساني بيور خدام في نقول لكم المجبود او السقلي وداكشي ديال الدراز او المنسوج. اوكي التلمساني كانوا يسمعوا يعرفوا هذه المصطلحات. الدراز الحنبل والجفاف ودوك لي بيرنوس المغاربه، لا كوردونوري لي ماروكان، الفلاحه كامله ماروكان، الفلاحه كامله دو ا جيسكا زاد من الاساس حتى اللي كيلابوري لا تير وكيحصد وكيدير هو ماروكان. يافي با ان سيل الجيريان اللي كان خدام في الصباط ولا في الدراز ولا في لا ماسونغي ولا في الجنانات في الداليه او الحقول ديال الفواكه او ديال الخضر او ديال الشعير او الذره، ما كانش جزائري. علاش؟ الجزائري يقول لك انا راه ماشي مروكي باش نوض نخدم هاد الخدمه ديال تماره. الجزائري كيقول لك انا باغي نخدم بيرو، باغي انا ولد مجاهد، خصني ذروه، خصني حقي في بترول. هذه عقليه كاينه وكيعترفوا بها، لان ديجا هذاك ديال انت مير وانا مير وشكون يسوق الحمير راه خارجه من الجيري. تو الموند فو ديفينيغ ان مير، كيقول لي انت مير وانا مير شكون غادي يسوق الحمير. ولا انت وليتي الا بغيتي يضحك عليك شي واحد يقول لك انا نمشي نخدم انا مروكي، ما يخدم غير الحمار ولا المروكي. هذا مصطلح عادي في الجيري، حنا ما كناش كنديوها فيه. Mais on comprenait que les Marocains, ils essayaient par n'importe quel moyen de rabaisser les Marocains. كي كنهضر هكذا ما كنقلبش انا على الفتنه. Je veux dévoiler la vérité. Je veux dévoiler la vérité. D'où est née cette haine؟ منين تزادت هاد لا haine ضد المغاربه؟ راه ماشي لي زالجيريان، لي زالجيريان ما عارفين والو، ولكن كيقريوها لهم في لي سيرفيس ميليتير. ما كانش داك في لي مانوفر، ما كانش العدو اكس. تخيلوا يخرجكم عدو اكس كيفاش ديروا؟ كيقول تخيلوا يخرجكم العدو المغربي، كيسميو العدو. دونك العدو دخلت لهم في عدو، دخلت لهم عدو. وديجا مقرينهم ان المغاربه مدلولين، ان المغاربه سعايه سيروره طلابه. وديك مروكي كيقولها بواحد الطريقه ديال الاحتقاريه انهم وهما شعب عنده النيف، عنده الكرامه وعنده الشهامه وبلد المليون ونص الشهيد. الوغ كو نورمالمون اون دوا با اتر فيير دي مور. الناس كتفتخر بالموتى، سي مالوغو. نفتخروا بالانجازات، نفتخروا بلي رياليزاسيون، سوا دي ديكوفيرت سيونتيفيك وتكنولوجيك ولا الكرياتيفيتي. مي كيلكو ما نفتخرش انا بالموت نقول انا مات لي مليار ولا 200 مليون ولا نو. نفتخر نقول انا شنو نجد، ماذا انجزت الجزائر وماذا انجز الجزائريون منذ الاستقلال. ماشي نقولوا حنا نبقاو نقولوا دوبي اكس طون حنا بلد من السوشيال بور جوستيفير كو نو سون دي زوم، pour exprimer que nous sommes plus hommes que les autres hommes, que notre homme حنا homme majuscule والاخرين homme minuscule. قضيه نقولها لكم، انا بغيت لي ماروكان. Je lance mon appel, ou j'espère que vous partagez ça, vous lancez vos appels. Les Marocains qui ont été refoulés, كاين واحد العيالات كانوا خدامين عند لي بورجوا في تلمسان، مرا وعندها جوج بنات كتجمع الفلوس في المخده، حياتها كامله تجمع الفلوس. واحد النهار دير تشري شي دار في الجيري باسكو نو بونسي جامي ريفونيغ او ماروك، باسكو لي ماروكان اللي كانوا في الجيري نساو راسهم بلي ماروكان. انا كانوا كيضربوا معايا مغاربه كيقولوا لي ما يبغوش يقولوا مغربي، علاش ما تقولش انت بلي راك مغربي، علاش مدرك؟ كنكتشف شي واحد مغربي كيبقى يقفقف عليا يقول لي نو انايا غيبا وعندي انا نورمالمون الجيريان نورمالمون، كيبقى يدريبلي فيا. كنقول له تي ماروكان تي دوا تخفيها بوركوا؟ علاش مسكين خايف يبقاو يعايروه مروكي، يلعب كره يعيطوا ليه بالمروكي. راك عارف عقل الصور، يمشي للمدرسه يعيطوا ليه المروكي. المهم حتى في القسم ودي ما عارفينهاش، ولكن كان عارفينها في القسم. كي كنت تقرا من الابتدائي حتى الليسي، باسكو جي با في لا فاك اون الجيري et fort heureusement j'ai quitté l'Algérie à cet âge de la fac. تكون تقرا بارك في القسم بك تجي يعيط لك سيرفايون جينيرال يقول لك شكون مروكي هنايا، تي اوبليج دو ليفي لا مان. كيديك المدير، كتدخل المدير كتسنى كتبقى بارك ما كدير والو. واش تا مروكي طاف يخلي يقول لك برك تما كتبقى تماك صافي. علاش؟ pour te rappeler aux élèves que toi tu es marocain. Donc il y avait un système diabolique, pour semer la haine. Ça n'existait pas en Algérie, au Maroc. Ça n'existait pas au Maroc. المغاربة في les gènes ديالهم ils sont sociabilisables et ils sociabilisent les gens avec eux. يجي هنايا n'importe
n'importe quelle personne تجي لهاد البلاد n'importe quelle personne bouddhiste athée n'importe quelle idéologie n'importe quelle couleur n'importe quelle croyance n'importe quelle religion n'importe quel esprit يجي للمغرب يعيش. علاش؟ لان المغاربه ساهلين في لا سوسيابيليزاسيون كيسوسيابيليزيو بنادم. انا حسيتها فيهم باسكو انا عشت حياتي غير غربه. كي دخلت للمغرب كاين سارتان ما جافي ان سارتان بروبليم او ديبار في لا فرونتيير. كانوا يعيطوا لي الجزائري باسكو جو سوي فوني دو لالجيري. لابا يعيطوا لي مروكي، وفي الجزائر في المغرب كيعيطوا لي الجزائري. مي j'ai réussi à m'intégrer avec les jeunes d'Oujda. On a créé des bandes de musique modernes, on a fait كل شيء كيعرفوني في وجدة. je suis très connu public. سول اي وجدي يقول لك كان عندي واحد لو سيرنون ديال روكي. من بعد لي جروب اللي كانوا تما ديال الموسيقى بليزيور جروب مودرن. و جو سالي تو لي زامي là. كما سبق وقلت المغرب بلد تعايش وبلد تعددية، وهذه حقيقة مشهودة تعززها الواقع والتاريخ وتعبر عنها صورة ذهنية مشرفة ونموذج دولي. ومن حق أي مواطن مغربي أن يفتخر بهذا الإرث الحضاري المنفتح على العالم أجمع وعلى الثقافات المتعددة، فهو إرث يبعث على الاعتزاز ويمثل جزءا أصيلا من الثقافة المغربية، يتمازج مع العادات والتقاليد ديالنا اللي جعلت من المغرب محل تقدير في تعامله مع الآخرين بفضل ما يتمتع به من رصيد متميز من الصناعة، وهو قمة الأدب والأخلاق في الحوار والنقاش والانفتاح على الآخر واحترامه وتقبله والتعايش معه. هذا الفيديو يسمعوا المغربي، يسمعوا الجزائري، يسمعوا العربي، يسمعوا غير العربي ويحكم واخا بعض العقول تحجرات. اخواني اخواتي، وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى يكون عجبكم. الى عجبكم ما تنسوناش بالتعليقات ديالكم وبالاراء ديالكم، وايضا تنذكر اللي باقي ما اشتركش في القناه بالاشتراك، وذلك بالضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو. وما تنساوش تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، ولايكات. وشكرا لكم جميعا، والى فيديو قادم بحول الله. السلام عليكم.